زد شام ساوند. ماني خايف منك ولا من تهديدك، خايف على ابي يمي رح ينكسر بايدك، خايف على دمعة امي مين رح يواسيها، فكرك لما تقتلني مين يلي بينسيها، مين يلي بينسيها غير رفقاتي. يا ربي شو صعبة هالكلمة وبالذات اخواتي، اول مرة رح تنام هي موجوعة، يا نوم بده يجيها ورايحة اطعم من طلوعها، نامت على تختي وعم ينزلوا دموعها، صوت الشهيق بالبكي لعندي مسموعة، اول كلمة طلعت مني بدي ماما، اخر نفس طلعت كلمة وينك يا بابا. عيوني عم تدمع وبلشت اتأمل لما سمعت صوت امي جسمي كله نمر، ابنك عنا صار اسمعي صوته لاخر مرة، كانوا قاعدين عم يلعبوا على روحي نقشوا بطرة، كأني مالي سوري ومن بلد غريب، كسروا الجسم بكل انواع التعذيب، خلص بكفي روحي صارت تنده، خدني على الجنة ما عاد بدي حدا حدي، عيونه كلها سم ما بيرتاح غير بالدم، بده يقتلني لحتى ينساه الهم، راجع جايبك معي الورد اللي بتحبيه، راجع شهيد مثل الوردة رح تسقيه. أول كف أكلته شفت عيون أمي، ثاني كف أكلته طلع الدم من تمي، وقعت على الأرض بدي لملم حالي، كنت عم بصورة أبي يلي ببالي، خطفوني لحتى يرتاح ضميرهم من كتر قهرهم مني، بدهم يشفوا غليلهم. اضربني قد ما بدك عذبني حتى تشبع، خليك عم تضرب لحتى روحي تطلع، طلعت رصاصة أخذت آخر نفس، كأني أنا عندهم أسير وانحبس، ما بدي أشوف دموعك لأنه بشوف الشام فيهم، لا تبكي يا عمري نامي أنا اللي بدفيهم، قبل كل شي صار لازم ودعك حبيبتي، شدوا حيلكم إخواتي هي هي خطيبتي، رح أعمل لك أحلى عرس بس هالمرة الجنة، رح لبسك الطرحة ويرسموا لك الحنة، لا تخافي يا عمري بالمنام أنا جنبك، ضلي تطلعي حواليكي رح كون أنا حدك، أول مرة رح كون عم احميكي من فوق، رح اشتاق لصوتك رح تشتاقي لهالصوت، رح اشتاق لعيونك ولشعرك الطويل وجمالك يلي خلى الدنيا عندي مستحيل، مستحيل كنت بعد لانك انتي حياتي، عمرت معك ذكرى بس هالمرة عماماتي. البعيني Action Studio Production، mastering and produce by فيرو العربي.